Alors انا كي تجوا تعاملوا معايا بكاع الشفافيه. لا عندكم شفافية ولا شفافيه، استعملوها parce que انا نطلع ونهبط بزاف ولا je suis pas facile. وخده يعني انت مقهومه، فهمتوا وليديني؟ درتلوش ايما تين تين هلا ma poupée poupée. واش بديت من الباب زعما واسمها فوت ولي في موستر زعما من الباب والبيت كاين، ورحت شريت البيع. Si jamais. هاو اليوم وقعت له رمضان. You want Kellogg's or you want food? Oh, بيجاما وهبط. غير جبت قرعة حليب، نسيت على انا الحليب انا نستعملوه ننساه كاع، ماشي كيما مال فابخي زيد لقيت باش ندير له. يا سلام يا سلام يا سلام، الله يضربني الريح مليح. يا سلام يا سلام يا سلام. لا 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 la sauce تاع la purée. حي حنونتي، كاين ناس يديروا la sauce تاع la purée à part كي ديري الله الله كاش حاجة ولا القليان، ما كاش حاجة سهلة كيما la sauce تاع la purée. ما كانش حاجة سهلة. اقلي دوك يهبط يا ساريتا، دوك يهبط ال Kellogg's تاعو. قلت له حتى يلبس بيجاما، راه vacances من اليوم لازم يتربص، فهمتي؟ قلت له ما تهبطش حتى تلبس بيجامتك، والبارح تغلقت عليه الباب. Alors راح نيفيتي نقعد انا نطيب حتى ال dernier jour تاع رمضان. J'adore، ما نحبش الكاطو. قلنا راح نديرو بنيون ومن بعد نشوف حاجات نديرهم modernes، حاجات simples. اموله عمري خطير. انا هضري لي على رمضان، هضري لي 30 يوم طياب باذن الله، 30 يوم طياب في رمضان. احكي لي 30 يوم طياب ومن بعد نقصر انا وياكم. حب hors d'œuvre، حب hors d'œuvre bien شباب. Alors البيض كاين مسكين وراح زاد، قلت له زروديه fraîche، راح جاب زروديه. انا عندي واسمو fraîche la salade. Alors انا البيض عندي، هو راح زاد جاب. Alors نديرهم تشهى. Where's my cute? هاوليك ماما. تقعد. واقفة. Big spoon. راسي على بالكم، راسي راه يوجع يوجع لدرجة لا توصل. كبسوا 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 البنات. شحال نكره المرض، نولي كي ضربني الريح، ضربني الريح incroyable. الريح شحال خداع. اقعد مليح ماما، اعطيني give me the tissue, is near to you tissue, thank you. لا لا tissue, all the tissue, thank you. Give me kiss. البوراك و la soupe واسمو راهم واجدين، وبديت نقص من السموح ندير لهم les grillades. راسي يا راسي يا راسي، وش يسلكك يا راسي. توحشناك، أنا هنا عمري توحشتيني. هاك تيمو ساريتا، ما تيرونشيش روحك ساريتا. تيمو look look, they asking for you. ساريتا say hi. ساريتا look, you see تمسي ساريتا. ربي يحفظك، thank you، ربي يحفظك زينة، ميرسي. راني مدوخة يا أختي، البارح مرضت مرضى كحلة في الليل، أقسم بالله مرضت. الله غير العظيم يا الأحباب، غير مرضت مرضى شينة. قلت لكم البارح راح نمرض وما نقدرش نشرب الدواء، شربت الصباح مسكين خرج يجري يجيب لي الدواء. شوفوا جاب لي دواء جديد. شوف كيش خليتو هنا، شوفوا واش جاب لي تاع ال flu. جابوا لي extra يا جدكم، ضربت زوج مول الفطور وعاودت فطنت باش زدت ضربت زوج. راسي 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 راسي. ياسمين العمير تاعي، ميرسي حنونتي. They send you hug. Say thank you كوكوليفي. They send you hug. Nice hug. What? Just send me a hug. كمل ماكلتك ما تبرونشيش. او برونشا برونشا. يا خديجة ما عنديش ال droit نقعد نوريك، دوك ندي افيرتيسمون. يا خا دوك ندي افيرتيسمون، دوك ندي حنونتي ولا ندي، نسيت على بالكم راني مدوخه، راني نخلي فيه وحده. I'm not allowed. They're gonna punish me. I'm not allowed to share your love. You have to be with me. What? There is policy. What you said? I said I'm not allowed to show you your kids. اليوم بوراك تاع les crevettes. C'est toujours un plaisir de te voir. سيلا ميرسي. انا درت شوربة تاع الدجاج وراح ندير لك البوراك ب les crevettes. ميرسي. ما نقدرش نفطر اختي، نموت. نموت. نقدرش. ما نقدرش عمري نفطر، ما نحملش والله ما نحمل. Une grippe, grippe حنونتي، la grippe، ضربني الريح. كنت عندي لكم غولي هذاك تاع البطاطا، ما كتبش، ما لازم نديرو من قلبي. غدوه ان شاء الله. لا كنت حندير هذاك الغولي تاع البطاطا اللي درتها لكم. بو عليا يا البنات، لو كان ما تسمعوش الهول ما تقعدوا تكبسوا، ما تقعدوا والو. هاي ما ميرسي خويا، ميرسي، ربي يحفظكم. merci merci الزين، ميرسي. ارواح هيا لولو خدامه اليوم، حبيبه قلب امها خدامه. طلبه خوخو تلقاها تضرب، تلقاها تكومونتي، قولوا له خدامه. بدات عند 10، من 10 حتى 9 خدامه لولو خو. وانت قاعد طابي حوس عليها، قاعد طابي خو. روح طابي لازم نوجدها. راني نوجد له الدوزان تاع la salade. يعني حوسوا والله لولو لولو، راني حوس على لولو. قلت له لولو خدامه، هو قاعد في تيك توكي. هو عنده problème مع الزروديه يا خالتي، عنده problème مع كاع الخضرة، ما يخربش كيما انا. انا نخرب، هو ما يخربش. انا كلش نخرب. نوجد. نوجد هذه تاع البوعي وما نحلل. نوجد هذه تاع البوراك باش ما نبداش نتجه. ايوا ايوا ماشي غير المرض. ماشي غير المرض. Merci, merci, merci نوفل. Merci. Merci pour les fleurs. الحباب لازم حتى تشوفوني واقفة هكذا باش تبداو تكبسوا ولا c'est incroyable. على بالكم بلي كاين toujours هدف الفوق وكاين هادوما تاع l'explore، يعني انت لازم تجي نقابلكم، لازم تجي نقابلكم باش تكبسوا. يسمى زوج الصوت. يعني تاع نوفل الصوت اللي قاعد لي لازم يروح معاهم كاع دايما. لو كان ما نجيش ندير لكم allô allô ما تريبونديوش. C'est quoi le menu هكذا؟ C'est quoi le menu؟ درت شوربة تاع الدجاج وراح ندير بوراك تاع les crevettes وراح ندير une salade variée وراح ندير سلطة فلفل بصل وطوماطيش وهذيك لا هذيك الشابة جا في خبز. والله العظيم غير راح ندير les grillades ودوك نسقسيه واش ندير، بالك نديرو معاها frites omelette. واش رايكم نديرو frites omelette شابه؟ Frites omelette مع les grillades و une salade variée. واش تخص الشوربة البوراك مليحة. وين العو؟ ولا غير مكسل خونوفل ولا غير مكسل، دخل طفل واحد يتكسل بزاف. ما واش ديري لازم ياكلوا. واش ديري اختي؟ انا مريضه والله اقسم بالله راني في حالها مخاطيني خو خاطيني، راني مريضه la grippe. Frites omelette درتها نستع ربي. زيدي ديري عصبان يا يما وختي، يا يما يما على عصبان، يا يما يهربوا من الدار. بصحتكم اللي ديروه. يا سلام على حبي وحبك، يعطيكم الكسر ان شاء الله يا صحاب الجولات، ان شاء الله يعطيكم كسره ملي تنوضوا انتو تندبوا على راسكم. هاي ما يما يما مريض وما يصدعوا فيه، يبعتوا request، يعطيكم غمه، يعطيكم القرف، تقول داينها خدمة خلاص، تقول داينها job، داينها job يا اختي، داي يما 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 اللي ما عنده الزهر يا يما، يا يما اللي ما عنده الزهر يا يما يحصل بالطياب ويحصل. يما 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 اللي ما عندها الزهر يا يما، نسا يلعبوا في الجولات ويدوا في السبعونه من غير طياب. يما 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 نقلبوها جولات وخلاص. يما يما على المرض اللي ما عنده الزهر يا يما. دايرتها خدمة مع اختك، نخدمو انا وياها نتقاسمو كيف كيف على بالك، فهمتي؟ انا عندي 14 سنة وانا نطيب ونحط وكاع بلا خدمة بلا ننك. ما كي تشوفي فيا ندير في les commandes ولا كي تشوفيني نخدم روحي ناكل راسك ويا ما تاكل ان شاء الله. لا هادشي كاع اللي درتو في حياتي رجعتيه لي خدمة. حياتي كاع وانا نسربي في les recettes ونعطيك همك. وجهكم دايرة هادي، كون ما تحلوش فمكم تموتوا تموتوا، كون ما تريبونديوش تموتوا، لو كان ما تريبونديوش. تكيدي عندي الزهر يا اختي منين جا. ها البنات ما حبوا يكبسوا، ضربتوهم بعين، داروا complot، ما حبوا يكبسوا التكباس ومنعتوهم، ما حبوش القنينه. انا اللي لبست لكم القنينه، انا لبست لكم قنينه، هسه ما نطلع لكم القناين parce que نتوما apparemment تموتوا على القناين غير الخرطي تش. هاي لك القنينه اختي، انا لبست لكم قناين. ها ليك، هيا ديروا البيض والقناين، كبسوا على البيض القناين. انا جبت لكم البيض والقنين. Easter في الانجليزي Easter. يا اما اللي مريضه، يا اما اللي ما عندوش الزهر، يا اما اللي ما عنديش الزهر، يا اما ما عندي الزهر، يا اما خلصت عليا في الكوزينة، يا اما خلصت عليا في الكوزينة، يا اما لالاتي راهم في الجولات والسهرات. اوف، خلوا لي فازوا، تنعي على راسك ان شاء الله. قولوا لي تنعي على راسك ان شاء الله يا فازو، جبتي لنا البه. اش بها الطابليه اختي؟ الطابليه ماشي لالاتي يا مالا في الجمالات مع عند اختك، مع اختك. اروحي بومار، اروحي اروح انت تانيك، اروح قليل الادب، عس غير في الكلام يا الحلوف، مشي dégage. هيا شحال نكرههم هادو ما الرجال هادو، نهار كاع ما كاين مدامات يدوروا في les lives يلقطوا في الكلام. روحي يعزك في راسك. كانت خدمتنا حنا نسا تقولوا علينا الهضارات وندابات وقليلة عقل ودين. دوك ديباسيتو كاع، تعس في جدي ولالاتي وراهم. حنا رانا نقصرو وانت لقف ديك غمة امك ان شاء الله. طيب غمة هذاك، طيب غمة ما يدي يحل على فمو، يلقفوا في الكلام وين ما يكونش. واحد مريض. واش غندير بالمعدنوس كاع باش نقطع هادي كاع؟ واش راح ندير بالمعدنوس؟ اوه، نسيت واش غندير بالمعدنوس. مازلنا ناكلو jusqu'à la mort يا اختي. اختي دوكا ما نضربهاش هذيك الماكلة اللوكس، المناعة شكون بيا؟ ومن بعد ما كان حتى واحد بيا. لا لا يا خو، لا لا اختي، ما نديرليش سلاطه تاع البرغل والو. السلطة تاع البارح اللي دارتها لولو شحال بنينه، ما خلينا في الماكلة تاع البارح. vraiment اقسم بالله ما قعد منها والو. vraiment الماكلة تاع البارح، يما داك الدجاج كيفاش خرج. الكروفات نوريلك المرة الجاية، نوريلك كيفاش تنقي حنونتي. Merci merci شاقي، merci merci شاقي، ربي يحفظك. ماشي شاقي، علاش راك لابس هادوك النواظر خويا العزيز؟ غميتني يا خو، لا غميتني بالنواظر يا شو. مش عيب تبعت القلوب، بعت الورد، الورد بزاف رمضان، عيب عيب الورد، عيب القلوب اخو. آي آي. ولن يرضى عليك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. هذا لا تعجبيني المردات، هذا واش تعرفوا نتوما؟ انا قضيت له على حسب ما انا خاطيني المردات، بصح واحد ما هي فهمتي. انتو c'est pour ça يعرفوا لكم تموتوا على المشاكل والمردات. نسيتي كاع الطياب، ما يعجبكش الطياب ويعجبوك المردات. والله c'est grave. والله ينسى من داك الحين نقول كيفاش البات نخلعوك كش تربوا دراري، كش تربوا بنات، وانتوما تموتوا على التولاع. الواحد يهرب من راسو من المشاكل. اذا ربي ما عطاكش مشاكل في دارك، علاه تروحي تحوسي على مشاكل في جهات واحد اخرى؟ علاه تدخلي في هموم الناس ومشاكل الناس؟ لا غير c'est grave. الواحد المشاكل يقول ربي يبعد علينا المشاكل ويبعد علينا ولاد الحرام باش ما يجوناش المشاكل. ها نتوما تحوسوا عليهم بالله. هاو يا خو واجي يا خو واجي لي الزم. دوك شربت الدواء ان شاء الله يخدمني. بصح من الصباح سن الله يضرب يومين خلاص. خليهم ينحوا عليك الذنوب، كانوا يقعدوا يندبوا من ينوضوا من السما. مرضت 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 تاني، مريضه في حاله. انا ما نمرض نطهر، ما رقدتش مصروعه، ما قريب قتلتني. الدجاجة في اليوتيوب اختي، ربي يشافيك ان شاء الله يا العزيزة ان شاء الله. فيسبوك ريمي ميرسي. كبسوا البنات المياه، كبسوا. لولو خدامة. متنساوش هنا في الجزائر يخدموا. ايه.